أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. حلقة جديدة من برنامجنا المتحدث الرسمي. وإذا أردنا أن نطلق على ضيفنا اليوم لقب المتحدث الرسمي سنقول أنه المتحدث الرسمي باسم دائرة أرمن محافظة الأقصر، بل وإذا أردنا أن نوسع النطاق فلنقل أنه المتحدث الرسمي باسم الأمة جمعاء، حيث أنه نائبا للأمة وليست نائبا لدائرة بعينها. إذا أردنا أن نعرفه باسمه فلنقل أنه النائب الأول لقرية الرزيقات قبلي منذ أن كان هناك مجلسا للنواب ومجلسا للأمة، فإنه أول من يدخل مجلس النواب من قرية الرزيقات قبلي التابعة لمحافظة الأقصر، وهو ثاني من دخل مجلس النواب من قريتي الرزيقات بحري وقبلي، حيث هو الخليفة الثاني لرحمة الله على النائب المرحوم الشيخ أحمد الصديق متولي، الذي كان نائبا في دورتي 84 و87، والآن نائبنا أيضا هو أحمد، فالاسم أحمد هو نائب للرزيقات، حيث معنا ضيفنا اليوم النائب المحترم الشاب الذي نجح بجدارة وبأصوات فاقت 23,000 صوت في جولة الإعادة، في مقابل أصوات للمنافس المحترم أيضا 9,400 صوت، بفارق يقارب من 14,000 صوت، حيث ضيفنا اليوم النائب المحترم أحمد حسن عطية الله الفرشوقي. أهلا وسهلا بحضرتك. أهلا وسهلا بحضرتك يا دكتور. ربما يرى المشاهد الكريم أن هناك انحيازا مني كمقدما للبرنامج لسيادة النائب، وربما أطالب بالحيادية، لكني أتنحى عن الحيادية في هذه المرة وليشهد علي الجمهور، لأن النائب أحمد ليست نائبا وفقط بالنسبة لي، وإنما هو أخ فاضل، بل وهو الذي جمع قرى الرزيقات الأوحد في جمع جميع العائلات والقبائل على رجل واحد وهو النائب أحمد. لذلك الحديث يطول معه، حديث الأخ لأخيه، حديث الشاب الذي يتعشم في آمال وطموحات دائرة أرمن على يد شاب أنا أعلم جيدا بأخلاقه وإمكانياته وطموحاته وحبه لدائرته، بل وحبه لبلده ووطنه العربي. سيادة النائب أحمد، أبدأ حديثي من حيث ينتهي الآخرون وأقول ماذا في جعبة أحمد الفرشوقي لدائرة أرمن ولمصر وللوطن العربي، وأترك لك الفكرة. بسم الله الرحمن الرحيم. دائرة أرمن دائرة تعز علي كثيرا. دائرة أرمن من الدوائر الفقيرة، وأقصد بكلمة الفقيرة في مصادر الرزق وفي العمل. إن دائرة أرمن دائرة كانت تتبع محافظة قنا، ويتبعها كذلك مركز إسنا، ففرحنا بانضمامنا إلى محافظة الأقصر لكي تضيق المسافات ويتم الاهتمام بهذه الدائرة العزيزة على القلب. دائرة أرمن ليس بها أي مصدر لتشغيل الشباب إلا مصنع سكر أرمن. مصنع سكر أرمن اكتظ بالعمل. دائرة أرمن لدينا خطة أو مش خطة، يعني لدينا مشروع لتشغيل الشباب، على الرغم من أني في أثناء جولات الانتخابية كنت أتحدث مع شباب وشيوخ ونساء الدائرة بأن النائب في البرلمان ليس نائبا خدميا لخدمات شخصية، وإنما النائب دوره تشريعي بحت ورقابي، ثم يتجه إلى الخدمات العامة. ولكن في داخل نفسي لأبناء دائرتي الذين اجتهدوا كثير الاجتهاد معي أن أقف بجانبهم لأصنع لهم دخلا يعيشوا فيه حياة بسيطة وكريمة. دائرة أرمن لدينا مشروع نحلم به كثيرا، وهو المدينة الصناعية لمركز أرمن. المدينة الصناعية مكانها الظهير الصحراوي لمركز أرمن. سمعنا كثيرا منذ سنوات أن المدينة الصناعية ستبدأ غدا، ستبدأ السنة القادمة، وهكذا. فوجئت بأن المدينة الصناعية ما زالت حبرا على ورق. سأسعى جاهدا في الفترة القادمة بإذن الله أن أبدأ مشروع المدينة الصناعية لكي أستطيع أن أسد جزءا من جميل دائرة أرمن. ثم أرمنت تحتاج إلى مشروع الصرف الصحي. مشروع الصرف الصحي
الذي تهالكت الشوارع وتهالكت الطرقات، وأصبحت مدينة أرمنت لا بديل لها إلا من الإسراع في مشروع الصرف الصحي. رقم 3، وده بيحزننا جميعا أهالي دائرة أرمنت إذا تحدثت على وجه الخصوصية، أن الصحة يندى لها الجميع. مستشفى أرمنت المركزي أصبح الآن لا يزيد عن نقطة تحويل المريض من دائرة أرمنت دائرتي إلى محافظة الأقصر، وبالتحديد إلى المستشفى الدولي أو المستشفى العام. المسافة ما بين دائرتي ومحافظة الأقصر لا تقل عن 25 كيلو. ربما تكون الحالة صعبة وربما تحتاج إلى علاج سريع أو إنقاذ لها، ولكن بعد المسافات عندما يذهب المريض إلى هذا المستشفى لا يجد أي شيء لعلاجه أو لإسعافه إلا تحويله إلى المستشفى الدولي. سأهتم بهذا الأمر جيدا، الصحة. وننتقل إلى العملية التعليمية، ولو تحدثنا عن العملية التعليمية لا يكفينا حلقة ولا اثنين. العملية التعليمية بدائرتي تحتاج إلى منظومة جديدة تماما. العملية التعليمية من زيادة عدد المدارس إلى الاهتمام بالتعليم إلى الاهتمام بالطلبة إلى آخره، تحتاج إلى مجهودات ضخمة. دائرة أرمنت دائرة فقيرة فعلا كما بدأت في بدايتي، تحتاج إلى مجلس شعب أو مجلس نواب، حتى أكون دقيق، مجلس نواب بالكامل يتجه لخدمة أبناء دائرتي. أما على المستوى العام فأنا نائب عن محافظة الأقصر، سأتحدث عن كل ما يخص محافظة الأقصر من مشروعات عامة ومشروعات خاصة، ولكي أرى بلدي التي تمتاز ويعرفها الجميع بأنها بلد سياحية وأصبحت الآن لو نظرنا إليها لوجدنا الغالب الأعم من الأسر لا تجد قوت يومها. الكل يعتمد على مجال السياحة، سواء كان لديه عملا تجاريا بالسياحة أو بازارا سياحيا، أو حتى رجل الحنطور الذي ينقل السياح من مكان لآخر. فشمل الأمر الرجل البسيط والرجل غير البسيط والكل، فأصبحت الموارد الاقتصادية أو الدخل على سبيل التحديد سيء جدا لمحافظة الأقصر، وهذا الأمر يحتاج إلى تدخل سياسات خاصة بالدولة نفسها. لابد أن ننظر إلى محافظة الأقصر نظرة مختلفة، وخصوصا أن ثلث آثار العالم توجد بمحافظة الأقصر. محافظة الأقصر لها سبب رئيسي في زيادة الدخل العملات الأجنبية إلى مصرنا الحبيب. لابد أن ننتهج سياسة مختلفة وأن ننظر إلى تنمية الصعيد بأكمله، ونحدد حتى أكون محافظا للجميل لأهل محافظتي، أن ننظر إلى محافظة الأقصر بمختلف نواحيها. أما دوري على مستوى الجمهورية فأنا رجل مشرع، رجل تشريع. فالمرحلة القادمة لدينا الكثير من القرارات بقوانين التي تحتاج إلى التدخل والتدقيق، لأن الفترة اللي فاتت في عهدي رئيسي الرئيس عدلي منصور والرئيس عبد الفتاح السيسي صدرت قرارات بقوانين تمس جميع النواحي داخل الجمهورية. قبل أن أدخل إلى تفاصيل التشريعات والقوانين ورأي سيادة النائب أحمد الفرشوطي في هذه التشريعات والقوانين، نذهب إلى فاصل أعزائي المشاهدين، ثم نعود إليكم مرة أخرى مع نائبنا المفضل المحترم الشاب أحمد الفرشوطي، نائب دائرة أرمنت بل ونائب الأمة المصرية. أعزائي المشاهدين، عدنا إليكم بعد الفاصل، وكنا قد تطرقنا في الحديث قبل الفاصل مع ضيفنا الكريم السيد النائب أحمد الفرشوطي نائب دائرة أرمنت محافظة الأقصر عن دوره ودور نواب مجلس النواب القادم في التشريعات ودوره هو بصفة خاصة. فنعيد السؤال مرة أخرى: ما هي أهم التشريعات التي تنتوي وضعها أو تعديلها أو حذفها أو الاهتمام بها ولماذا؟ بداية المجلس القادم من أخطر المجالس النيابية على مر العصور من وجهة نظري الشخصية. المجلس القادم سيناقش قرارات بقوانين عدة تتجاوز 493 قرار بقانون صدرت في غيبة
مجلس الشعب والشورى السابقين منذ عهد الرئيس عبد المنصور ثم عهد الرئيس الحالي الرئيس عبد الفتاح السيسي. صدرت قرارات بقوانين عدة، وتلك القرارات بقوانين لابد أن تعرض على مجلس النواب القادم وفي مدة محددة على سبيل الحصر هي 15 يوم الأولى من المجلس. 15 يوم هي مدة قليلة جدا لمراجعة قرارات بقوانين في كافة الاتجاهات، سواء الصحية أو الاجتماعية أيا كانت إلى آخره. فتلك القرارات بقوانين تحتاج إلى مجلس واعي جدا، مجلس يتجه إلى الفهم القانوني والإدراك القانوني أكثر شيء من مجالس سابقة. ثم نتجه إلى دستور كامل يتم مناقشته ويتم أخذ واستخراج قوانين وتشريعات منه. المجلس القادم من وجهة نظري كما قلت هو من أخطر المجالس وأكررها أكثر من مرة. المجلس القادم ليس مجلس خدمات شخصية، وهو مجلس تشريع سنبني به مصرنا الحبيبة. لن تبنى مصرنا الحبيبة إلا إذا اتجه جميع نواب المجلس القادم إلى الاهتمام بتنقية التشريعات وتعديل التشريعات والإبقاء على ما هو صالح ورفض كل ما هو يخالف أو كل ما هو يعيق الشعب المصري في مختلف نواحي الحياة. هناك الكثير من القرارات بالقوانين التي صدرت تحتاج إلى تعديلات، وهذا هو رأي الشارع المصري الذي تجولنا به أثناء عملية الانتخاب، وخصوصا أن المجلس الحالي جاء مجلسا نزيها جدا. لن تتدخل الحكومة كما كان يتخيل البعض، لن تتدخل في أي شيء، جاء بإرادة شعبية كاملة حقيقية فعلا. فهذا النائب الذي جاء بتلك الإرادة لابد أن يحافظ عليها، ولا بد أن يرد الجميل لمصره ولمصرنا الحبيبة بأن يراجع تلك القرارات والقوانين فيما يكون في صالح الشعب المصري بأكمله. سيادة النائب أحمد، أرجع بحضرتك وإحنا بنتكلم عن فترة الانتخابات وأنها مرت نزيهة كما حضرتك ذكرت. بعض القنوات الإعلامية أو بعض الفضائيات أوحت أو أوصلت رسالة للمواطن المصري أن نسب التصويت غير مرضية. أنا لي وجهة نظر وعايز أسمع وجهة نظر حضرتك. كنا نتابع الشاشات بدون ذكر أسماء لأي فضائية أو غيرها، بنشوف أن وكأنها كاميرا واحدة مسلطة وتأخذ منها جميع الكاميرات، وهذه الكاميرا كانت ترصد من خلال العاصمة أو المدينة الخاصة في المحافظات، ولم تذهب هذه الكاميرات إلى القرى والنجوع. بعض القرى والنجوع جاءت بنسب تصويت عالية جدا، فهل نرى أو هل نوجه إعلامنا إلى أنه حين التغطية الإعلامية بالانتخابات من أجل أن يحسم موضوع النسب التصويتية للمواطنين أن يتجه للقرى والنجوع لأنها أكثر اهتماما بالانتخابات من المدن؟ أترك الحديث. حقيقة عندما يتم متابعة العملية الانتخابية جانب القنوات الفضائية تتم المتابعة دائما في المراكز الرئيسية بالمحافظات، ولا تنزل إلى المراكز ولا تنزل إلى القرى. القرى والنجوع والحواجب والمراكز تهتم بالعملية الانتخابية أكثر منها من المحافظة نفسها، لأن المدن الصغيرة كمدينة أرمنت على سبيل المثال دائرتي كلنا يعرف بعضه البعض، فدائما تأتي العملية الانتخابية بنوع من السخونة والاهتمام، وخرج الكثير، ولكن لا توجد قناة فضائية أو غيرها غطت العملية الانتخابية وخروج الناخب في دائرة أرمنت، دائرة التي شاهدتها بنفسي. وعندما أتحدث عن دائرة أرمنت على سبيل المثال نجد أن هناك مثلا مجلس قروي الرزيقات، مجلس قروي المحاميد، مجلس قروي أرمنت الحلق كمدينة تتبع لمجلس مدينة أرمنت. نجد مجلس قروي الرزيقات من مجموع 17,000 صوت انتخابي خرج 11,000 صوت انتخابي، فهذه النسبة تزيد على 75% أو حوالي 70% من عدد أصوات الناخبين، فهذا الأمر مرتفع جدا. وكذلك في مجلس قروي المحاميد خرج المواطنون بكثرة تعلو 60 أو 65%،
فكان لابد من القنوات الفضائية أن تتابع بحيادية الكل ولا تنظر إلى المدينة بنفسها. والمدينة لا أقصد بها مدينة صغيرة كأرمنت، وأقصد بها المحافظة، محافظة الأقصر. ربما أعتقد يرجع هذا السبب لأن معظم سكان المدن هم من أبناء القرى، فوقت العملية الانتخابية بينزح إلى موطنه الانتخابي، لأنه يعني بيبقى ساكن في الأقصر زي ما حضرتك بتقول أو في أرمنت نفسها، ثم إنه صوته الانتخابي في الرزيقات أو في المحاميد أو في أرمنت الخيط أو غيرها. وربما لسبب آخر أن بمركز أرمنت أو مركز إسنا أو أي مركز الكل يعرف بعضه البعض، بخلاف المحافظة التي ينزح إليها مختلف الأشخاص. ربما يأتي جزء كبير من محافظات خارج محافظة الأقصر يقتنون بالمحافظة ويقتنون بالمحافظة، وربما لا يهتمون بالعملية الانتخابية لأنهم ليسوا من أبناء البلد وأنهم ضيوف على البلد لظروفهم المعيشية، وربما نجد إقاماتهم داخل محافظة الأقصر ويحتسبون على العدد الإجمالي لمحافظة الأقصر. طيب في هذا الصدد أنا بعتذر للمقاطعة سيدي. في هذا الصدد كنا نتكلم في نقطة مهمة جدا. اهتمت الدولة المصرية بأصوات المصريين في الخارج، ثم جاءت الحصيلة التصويتية للمصريين بالخارج أعتقد أنها لا تساوي عشر معشار ما اهتمت به الدولة وصرفته عليها من جهد وإرسال بعثات دبلوماسية لمتابعة العملية الانتخابية. تعب المصريون في الخارج حقا وخرجوا وأدلوا بأصواتهم، وخاصة في الدول العربية كدولة الكويت الشقيقة ودولة السعودية هم الأكثر تصويتا في المرحلة الأولى للانتخابات مجلس النواب التي سبقت وأسفرت عن نجاح حضرتك فيها. أما كان هذا الاهتمام أجدر به الوافدون المصريون من المحافظات في القاهرة والقليوبية والجيزة، بمعنى أننا كأبناء محافظات نعيش في القاهرة لطبيعة عملنا، فملايين من أبناء المحافظات ومن أبناء القرى وأبناء النجوع له صوت انتخابي في محافظته ويقطن بالقاهرة ويقطن بالجيزة لطبيعة العمل. أما كان أجدر أن تكون هناك صناديق للوافدين أو للمغتربين في المحافظات بداخل مصر أولى من المصريين بالخارج أو معها على نفس الصدد؟ هذا الأمر جيد جدا، ورأيي الشخصي أنه كان لابد من عمل هذا الأمر، لأن الكثير من أبناء المحافظات ينزل إلى القاهرة أو إلى غيرها من المحافظات، وأثناء العملية الانتخابية ينظر إلى أمرين. الأمر الأول ربما يتعذر لطبيعة الشغل، وخصوصا دائما هم في عمل في القطاع الخاص، ربما عند أشخاص فيتعذر عليهم الأجازة والنزول بجانب التكلفة المادية، أنه ذهب وتغرب لأجل توفير المال لأسرته ولأهله، فنزوله إلى محافظة الأقصر والمسافة الطويلة دي بتكلف جزء كبير من الماليات. ربما يعني ينظر إلى هذا الأمر لأنه غير ضروري، وصوله مش هيأثر، وعندما نجد تلك الأصوات نجدها الآلاف من الأصوات. فكان أجدر على اللجنة العليا للانتخابات أن تنتهج نهج رئاسة الجمهورية السابق، ويكون هناك صناديق خاصة بالوافدين، وخصوصا أن احنا في العملية الانتخابية الأخيرة نناشد على الحفاظ على الصوت الانتخابي، فكان لابد من الاهتمام بهذا الأمر. ربما نطالب به بعد ذلك في انتخابات قادمة، لأن هذا الأمر مهم جدا لا يقل أهمية عن الخارج، بل يكون أكثر أهمية من الخارج. هناك معوقات أخرى كبعد المسافات من السفارات. الكثير من أصدقائنا الذين نعرفهم جيدا لم يذهبوا إلى التصويت لبعد المسافات، خصوصا في المملكة العربية السعودية المسافات ربما تمتد إلى أكثر من 1000 كيلو، فطبعا هذا الأمر يعيقه فيضطر إلى عدم الذهاب. دولة كدولة الكويت الشقيقة ربما مساحتها صغيرة، يستطيع أن يذهب إلى القنصلية أو السفارة للإدلاء بصوته. هناك أمر مهم جدا لابد أن نركز عليه في الانتخابات القادمة، وهو إن شاء الله رب العالمين لابد أن نذهب وننظر كيف يكون إشرافا قضائيا على العملية الانتخابية. لم تأتي الانتخابات النزيهة إلا بالعملية الإشرافية من ناحية القضاء على الصناديق الانتخابية. حتى احنا المرشحين لم نهتم كثيرا بعمل توكيلات خاصة
داخل اللجان لثقتنا الغالية والكبيرة في قضائنا المصري. فالانتخابات القادمة ربما تكون هناك لجنة وطنية تشرف على العملية الانتخابية. هذا الأمر من الأمور الخطيرة جدا التي لابد أن ينظر إليها مجلس النواب القادم، لأن الشعب المصري لم يسترد كرامته ونزاهته إلا في عهد الرئيس عبد الفتاح السيسي الذي حافظ على العملية الانتخابية جيدا بأن أعطى لكل ذي حق حقه. ما حدث في مجالس من قبل أعتقد أنه لم ولن يكرر، لأن كانت الأمور مفتوحة أكثر من ذلك، كان المجال للفساد مفتوح أكثر من ذلك. أيضا الكلام كثير، هناك حديث عن الحصانة، البعض يتحدث على أن يطالب بأن تكون الحصانة في داخل تحت قبة البرلمان وفقط، والبعض يطالب بأن تكون حصانة النائب داخل وخارج حتى يحصن من قبل الأعداء أو من قبل الوشاة، ربما يكون له أعداء غير حقيقيين يريدون الزج به في بعض القضايا، فما ينفعش كل يوم النائب طالع من البرلمان ناخده للمحكمة نقول له تعالى فلان رافع عليك مش عارف قضية إيه، إلا بإذن من رئيس المجلس ثم يستفتى عليه ويوافق على رفع الحصانة لأمر يستحق ذلك. كل هذه الأمور أعتقد أنها تحتاج إلى حلقة أخرى. انسحب وانسلخ البساط من تحت أقدامنا، وأعدكم أعزائي المشاهدين أني مستمتعا كاستمتاعكم بحديثي مع النائب أحمد الفرشوقي، وفي الحلقة القادمة له فرصة كبيرة هو معنا، فأعدكم بحلقتي القادمة أن تكون أيضا مع سيادة النائب أحمد حسن عبد الله الفرشوقي نائب دائرة أرمنة محافظة الأقصر، لنفتح كل هذه الملفات بالتفصيل. انتهينا من حلقتنا هذه، وألقاكم في حلقة جديدة، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.